أشعلت اللجنة الملكية التي شكلها الملك عبد الله الثاني الأردن، حيث امتنعت وزيرة الشؤون القانونية في الحكومة الأردنية وفاء بني مصطفى عن تعريف وتفصيل ما وصفته بلمسات أخيرة على مخرجات وثيقة اللجنة الملكية لتحديث المنظومة السياسية، التي يراد لها أن تكون جسرا مدروسا بعناية أقيم مؤخرا ويحتفظ بوظيفتين أساسيتين هما احتواء حالة تجاذب داخلية ثم تقديم نموذج للأمريكيين وغيرهم تحت عنوان الأردن المتحول ديمقراطيا وبهدف قطف عدة ثمار. يفهم من ذلك كله بأن تحديث المنظومة السياسية أكثر من وثيقة، بل خطوة مزدوجة الأهداف العميقة وتتحول إلى استراتيجية عمل سياسية وقائية لم تقف التحضيرات من أجلها عند حدود الاستعانة بالوزير بني مصطفى كخبيرة قانونية وبرلمانية بعد التعديل الوزاري الأخير، بل تجاوزت في اتجاه الإعلان أمس الأول عن تأسيس مكتب أو شعبة صغيرة في الديوان الملكي لمتابعة مخرجات اللجنة، وهي خطوة تعني أيضا بيروقراطية الكثير لأنها تحوي بصنف ونوع مختلف هذه المرة من الإرادة السياسية. الوزيرة بني مصطفى في ثالث اشتباك ومداخلة إعلامية لها كانت للتو قد خرجت من مطبخ لجنة تحديث المنظومة الملكية، وهدف رئيس الوزراء الدكتور بشر الخصاونة من ضمها لفريقه الوزاري والاستعانة بخبراتها في اللجنة لتمرير المخرجات عبر السلطة التنفيذية إلى السلطة التشريعية. وقد يكون ضم بني مصطفى أصلا للحكومة واحدة من أكثر الخطوات حكمة، لا بل قد تمثل الإشارة السياسية اليتيمة في التعديل الوزاري الأخير، حيث ستعمل مع زميلها المخضرم وزير التنمية السياسية وشؤون البرلمان موسى المعيطة حصريا في المفصل المتعلق بعبور وثيقة التحديث للمنظومة. ليس سرا هنا أن خبرات بني مصطفى في برلمان سابق عندما كانت مقررة للتعديلات الدستورية قبل نحو 10 سنوات قد تكون مطلوبة قبل غيرها، وليس سرا أن المحامية والحقوقية والبرلمانية المعروفة والوزيرة الآن كانت قد شاركت عبر اللجنة الملكية في مواجهة محاولات التخويف في فتح الدستور، ولديها وجهة نظر متقدمة في ملف المساواة خلفا لأنها واجهت في أثناء عمل اللجنة الملكية في بعض المحطات ضغوط صنف من الإرهاب الفكري الذي مورس على أعضاء اللجنة قبل إنضاج المخرجات. بني مصطفى بهذه المواصفات عادت للحديث عن لمسات أخيرة فيما تستعد حكومتها لتقديم وجبة كاملة من تشريعات المنظومة السياسية بعد أقل من أسبوعين لمجلس النواب في دورة برلمانية جديدة ستنعقد غامضة الترتيب والتنسيق حتى اللحظة وترهقها مسبقا استقطابات انتخابات رئاسة مجلس النواب ومواقع الصف الأول واللجان بعد سنة واحدة من عمر برلمان وسم شعبيا بأنه نتج عن انتخابات خضعت للهندسة. وفي كل حال الخشية موجودة من أن تنعكس تناقضات النواب وحساباتهم الضيقة على النقاش والتصويت في بنود مخرجات تحديث المنظومة السياسية، مع أن القطب البرلماني صالح العرموطي أبلغ القدس العربي مبكرا بأن مجلس النواب سيد نفسه ويفترض أن يعالج بعض الهفوات والاقتراحات غير الدستورية التي وردت باسم لجنة التحديث، ومع أن نائبا مثل الدكتور عبد الرحيم المعايعة يدعو لوقفة تشريعية جدية بعيدا عن الحسابات الضيقة عند مناقشة قوانين في غاية الأهمية مثل الانتخابات والأحزاب. وفي المقابل قد لا تكون مهمة الثنائي المعايطة وبني مصطفى سهلة وبسيطة مع النواب كما يتوقع البعض عندما يتعلق الأمر بمخرجات لجنة تحديث المنظومة، فدورة البرلمان المنعقدة بعد أسبوعين تشهد مستويات متقدمة ومبكرة من الانفلات والرمال المتحركة تحت أرجل النواب، وفي المستوى الإقليمي أيضا. وحديث الوزير بني مصطفى عن لمسات أخيرة قبل تمرير المنظومة السياسية الجديدة لمجلس النواب قد يسبق محاولة لإعادة تشكيل مجلس الأعيان على مقياس التحديث الجديد، وقد يتضمن تمرير تعديلات أخفقت اللجنة الملكية في اعتمادها عبر برنامج التشريع الحكومي، ومن بينها حساب المعلومات، تعديلات على بعض النصوص الدستورية لها هدف تكتيكي عميق وتنطوي على رسالة للمجتمع الدولي، وقد يكون من بينها إعادة صلاحيات تعيين بعض مديري الأجهزة الأمنية وليس كلهم من النطاق الملكي إلى نطاق الولاية العامة الحكومية كما كانت في الماضي. مجددا الحديث عن وظيفتين أساسيتين للسيمفونية التي تعزفها اليوم الدولة وليس الحكومة فقط باسم تحديث المنظومة السياسية واحتواء التجاذب وتحقيق قفزة ما نحو تعبيرات إصلاحية سياسية، هدف أساسي ومهم في المرحلة المقبلة.
وعلى أساس أنه وصفة مضادة لالتهاب المشاعر العامة في ظل الضغط الاقتصادي والمعيشي والضائقة الاقتصادية. لكن ما تسر به أوساط عليمة جدا بخصوص الوظيفة الثانية قد يكون الأهم، فالضغط كبير على المؤسسات الأردنية في الخارج، والأردن ولأول مرة تحت الأضواء الساطعة جدا للإعلام الأجنبي ومباشرة بعد ملف الفتنة الشهيرة. فوق ذلك إدامة الاستثمار في المكانة التي استقبل فيها الرئيس الأمريكي جو بايدن الأردن داعما ومحتضنا يتطلب التسريع الجدي هذه المرة بمسارين: الأول إظهار الشفافية المالية أكثر ومكافحة ما تيسر من الفساد، والآخر تنميط خطة في اتجاه تحديث المنظومة السياسية صالحة لتقديم نموذج يرضي الإدارة الأمريكية الجديدة ورموزها قبل مضي السنوات الثلاث المقبلة، تجنبا للوقوع في مزيد من تحرك الرمال. وفي سياق منفصل، قال المدير العام للمؤسسة العامة للغذاء والدواء الأردنية نزار مهيدات إن منظومة سلامة الغذاء في الأردن محكمة والغذاء آمن ويخضع إلى فحوص مخبرية متطورة. وأضاف خلال اجتماع لجنة الصحة والبيئة النيابية الذي عقد للبحث في الإجراءات المتخذة لضمان مأمونية الغذاء في الأردن أن دراسة نشرت في إحدى المجالات حول عدم سلامة الغذاء في البلاد، موضحا أنها دراسة تحليلية أكاديمية لم تخضع للمعايير المعتمدة وهي غير دقيقة. ولفت إلى أن تصريحات مديرة المختبرات السابقة في المؤسسة العامة للغذاء والدواء سناء قموة حول عدم سلامة الغذاء في الأردن تعود إلى تقرير نشرته الأمم المتحدة أشار إلى أن 84% من الأردنيين والسوريين البالغين 18 إلى 69 عاما من سكان الأردن يتناولون غذاء غير صحي، وشدد على أن الغذاء قد يكون آمنا لكن تناوله غير صحيح لدى بعض الفئات المصابة بأمراض معينة، مبينا أن ثمة اختلافا بحسب العلم ما بين الغذاء الفاسد والغذاء غير الصحي. ورأى أن حديث قموة يحمل تخويفا للمستهلك أكثر بكثير من عملية توضيح علمية مستندة إلى دراسة بحثية منشورة، مضيفا أنه لا بد للبحث من أن يتضمن مقترحا منذ البداية ويعرض على لجان مختصة حتى يتسنى لتلك اللجان أخذ قرار بالدعم أو عدم الدعم. وقد طلب عدد من النواب المشاركين في اجتماع لجنة الصحة النيابية مهيدات بالرد علميا على الدراسة التي كشفت عنها قموة حول تسبب بعض الأطعمة بالسرطان. وقال مقرر لجنة الصحة والبيئة النائب تيسير كريشان إنه لا بد من تشكيل لجنة تحقيق للرد على الوقائع التي تحدثت عنها قموة. وكانت مدير مختبرات الغذاء والدواء في المؤسسة العامة للغذاء والدواء الأردنية سابقا سناء قموة قد صرحت لمحطات محلية عن مركبات مسرطنة في أنواع أغذية عدة مستهلكة في الأردن، مشيرة إلى أن أمراضا كثيرة منتشرة سببها ملوثات كيميائية في الغذاء. أضافت قموة أنه من غير الممكن أن يعد الغذاء في الأردن آمن، مشيرة إلى أن الغذاء هو سبب سرطان القولون والمستقيم عند الرجال وسرطان الثدي والقولون والمستقيم عند النساء.